قائد فيلق الشام كما نشاهد الى الله اكبر، الله اكبر. استهدفت الدبابة ولا تزال تسلم. الله اكبر. علو كمل رمي، علو كمل رمي، عم يهربوا. ليكن ليكن عم يهربوا، عم يهربوا. علو كمل رمي لتحت، علو كمل رمي لتحت، لتحت. هربوا هربوا الجمعيات، هربوا. رمي لتحت، لتحت، لك لتحت، لتحت الجمعيات، لتحت البناء. هربوا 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 تحت البيوت، تحت البيوت. يلا اتكل على الله. يا لك تحت البيوت الجمعيات ليكن. الله اكبر. 123 عليهم. خلي الرمي على اليسار، على اليسار، على اليسار، 10 ثواني على اليسار، على اليسار. الله اكبر. هربوا هربوا. خذ على اليسار، على اليسار، على اليسار شوي، على يسارك. الله اكبر. على اليسار، على اليسار. وين الدبابة صارت هيك؟ دير بالك دبابة قدام. دبابة طلعت، طلعت، طلعت لهم، طلعت لهم الدبابة، طلعت لهم، لا ما ترمي. طلعت لهم الدبابة، الدبابة طلعت لهم على الجمعيات.